رجعنا لكم فيديو جديد، تحدي جديد بيني وبين عبودي وحمودي. Okay guys، تحدي يا ترى اسألينا حاتم ايوشي. Okay، انت بتعرفوا شو هي التحدي؟ لا. ليش؟ Okay. Okay، مين حكم بهي الجولة؟ ايوشي. Okay يا guys، انا الحكم فيني اتحكم فيهم. Okay، تحدي او قبل ما اقول لكم لا تنسونا like، share، subscribe. Okay يلا نبلش. Okay يا guys، هون انا معي يورو. Okay، بدي احطها بقلب كاسة وتدير الكاسات وبدي احركن وكل واحد رح يسحب كاسة. Okay، ونفتحها، واللي بيربح بهدول خمس جولات، يعني شو مين ربحان رح ياخذ صفة البسكوت. جاهزين؟ جاهزين. حاضرين؟ حاضرين. يلا. Okay يلا، هلا رح احط الكاسة. Okay معنا حالي انا بسجن، وهاي هاي تتحكم فينا بسجن، وراح طبعا سجن Roblox. Okay يلا ندارو هلا، دارو يلا من دون غش، يلا. Okay guys، هلا رح احرك الكاسات وارجع لكم، استنوني. Okay guys، هلا حركت الكاسات، كل واحد رح يسحب كاس. يلا okay، كل واحد هلا بده يسحب كاسة. هاي هلا اول جولة. Okay صعب. طيب يلا سحب تبعتك. والله. طيب شيلي. والله العظيم كنت بعرف انه بالنص. شوف توقعتها 100 مرة، خلصنا. Okay شافوها رجعوا. في فوتة؟ لا محمد تنكسر الكاسة. ندارو. Okay حارجع مرة ثانية. Okay قعدوا مليح. يلا يلا يلا، حغير الكاسات واجيكم. Okay guys، حركت الكاسات هلا نشوف مين حيربح. هلا محمد 1 وعبودي 0. يلا ندارو. Okay شوف، قولوا 3 بتسحبوا كل واحد كاسة بنفس الوقت. 1 2. أول شي أعطوني صفة البسكوت. 1 2. Okay هلا تمرت الكاسات. Okay 1 2 3. طيب عبودي، لا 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 عبودي، لا لا خلص من اول وجديد، من اول. Okay يا guys، مش متخانقوا مشان هيك ما حدا ربح، الاتنين غشوا. هلا انا راح احركهم وارجع لكم. Okay guys، هلا راح اسحلن. يلا هلا هاي صرنا بالجولة الثانية. من شوي ما كانت تنحسب. بسرعة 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 استعجلي. 1 2 3. لا في واحدة مني، هاي ولا هاي؟ راح اختار. 1 2. Let's go let's go let's go. شوفوا يا جماعة. Okay يا guys، هلا صارت تعادل 1-1، بس محمد زعلان ليش؟ انه بهاي الجولة ما ربح، بس هيك هيك لسه في 3 جولات بجوز انت بتربح فين. Okay لا. اندارو. 4 جولات، انا وصلت 1-5. لا صرنا بالجولة الثانية هلا. طيب يلا ندارو، لسه 3 جولات. Okay okay guys، هحركها واجيكم. Okay guys، هلا راح اسحلهم. يلا نشوف هاي الجولة مين حيربح. شوف اذا لقاها بيغش، كان يعمل هيك. شوفوا هيك هيك. Okay 1. اول شي عبودي يسحب. Okay غلط. محمد. لا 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 لا. محمد دورك. ايه اختي الربح يعني اختي. بالجولة الثالثة حتى ما حدا رح نعيد الجولة الثالثة. يلا دارو دارو. تمام يلا دارو. هلا رح اروح حرك الكاسات واجي. Okay guys، هلا حركت الكاسات. Okay رح خليكم هون الليرة. Okay هون. Okay يلا. انا اختار. استنى، مين حابب يختار اول؟ Okay الكبير. شيله. أبا والله زعطت، والله. عملت هيك وبحثت. شكلها لوجه. okay يا guys يلا. 1 2 3 وي. okay 2 1 يلا. ده شو ندارة؟ ولا ريت ندارة. اتحدى 4 دقيقة. شوف شوف هاي مو يورو. ندارة. هاي مو يورو، مو يورو. ندارة. واحد يعني في يورو. ندارة هلا صارت اليورو معاي. okay يلا ندارة. okay هخبيها واجيكم. okay guys هلا حركة الجزل عم تضحك لكم بكل صراحة. يا بس هلا صرنا بالجولة الثالثة. okay وتعال عن جد هاي مرة ما راح غش، حقلكن انا راح حقلكن. okay بأنا وحدة لا تنداروا ها، حقلن يا ال guys. كبي هاي من هون. هالمرة انا ما راح اغش معكم، بس عن جد انها هون. okay ندارة ندارة. يلا ليكو واحد. مين حابب يسحب أول واحد؟ أخوي. okay 1 2 3. غلط. بس عبودي. ايه الاثنين غلط. المهم آخر جولة. لا أنت 2 1. okay خلاص هاي المرة آخر جولة. okay يعني شوف هلا كل هاللقطة ايش خسرته؟ وهلا صرنا 2 1 2 1. يلا ندارة هالمرة آخر جولة. الله يستر إذا محمد ربح بيكون تعادل، حنعيد الجولة. يا guys هحرك الكاسة وجهكم. okay يا guys هلا راح يكون آخر جولة، نشوف مين راح يربح في هاي الجولة. ندارة مين حابب يبلش أول؟ أنا فهمت أول. okay شقوة 3 محمد حيسحب. 1 2 3. اي عبودي لعب. عندي السحر أنا. okay لا أنا سحر خارق متخرق. 3 1. ما احنا يا جماعة شوفوا هاي اليورو. شفتوا وين؟ شوفوا يعني هاي مو مقلوبة هيك. باي باي. تعال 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 ريتم عندك. no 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 no. الفيديو لا تنسونا بال like و share و subscribe. عبودي وربح ال score. يا جماعة أخوي حرام يزعل، ف تفضل يا أخوي. شكرا عبودي، شكرا. okay يلا لا تنسونا ب like و share و subscribe، واكتبونا بالتعليقات شو لسه بدكم تحديات أكثر أكثر. يلا bye. شوفوا الفيديو مع حدا حطوا له like، like خليه 100,000 like. okay يلا bye. bye.